لله الرحيم الرحمن، وحد كلمة المسلمين بالإسلام وجمع قلوبهم بالإيمان، فلم به شعثهم وأزال ضغائنهم وشفى صدورهم. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد الكريم المنان. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد ولد عدنان، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما تعاقب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، من طبيعة بني آدم الاختلاف، وأكثر الناس يضطرون لأجل الدنيا، ولربما ولد الغضب الخصومة فيما بينهم، بل قد تكون الخصومة على أمور حقيرة وأسباب تافهة، ولكن الشيطان ينفخ فيها حتى تعظم في نفوس المتخاصمين. وقديما قد اشتعلت حرب البسوس بين بكر وتغلب، فدامت 40 سنة، طحنت ومزقت قبيلتين من أجل ناقة عقرت، واشتعلت حرب داحس والغبراء في خيل سبقت. وليس ثمن الناقة أو الخيل أعلى من ثمن الرجال والقبائل حتى تسعر الحروب في سبيلها. ولكن الشيطان الذي يشعل الفتن الكبيرة من مستصغر الشرر. فالاختلاف والتباين والتنازع والخصومة مفسد للبيوت والأسر، مهلك للشعوب والأمم، سافك للدماء، مبدد للثروات. ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. بالخصومات عباد الله، بالخصومات والمشاحنات تنتهك حرمات الدين ويعم الشر القريب والبعيد. ومن أجل ذلكم سمى رسول الله صلى الله عليه وسلم فساد ذات البين بالحارقة، فهي لا تحلق الشعر ولكنها تحلق الدين. إن الأمة تحتاج إلى إصلاح يدخل الرضا على المتخاصمين ويعيد الوئام للنازعين، إصلاح تسكن به النفوس وتختلف به القلوب، إصلاح يقوم به عصبة خير شرفت أقدارهم وكرمت أخلاقهم وطابت منابتهم. إنهم بمثل هذه المساعي الخيرة يبرهنون على نبل الطباع وكرم السجايا. لكن الشيطان وإن أيس أن يعبد فإنه لم ييأس من التحريش فيما بينهم وبث الفرقة والاختلاف فيهم والنيل منهم بالعداوة والخصومة. ولذا فهو يزين للمعتدي سوء عمله وإصراره على خطيئته وتماديه في جهله، ويحرض المعتدى على الانتصار لنفسه وأخذ حقه والنيل مما اعتدى عليه وعدم العفو عنه. وحينئذ تدب الخصومة والفرقة التي تتولد عنها الضغينة والقطيعة، وقد يصل ذلك إلى الاعتداء والاقتتال. من أجل ذلكم شرع الإسلام إصلاح ذات البين، وأمر الله تعالى به، وأباح للمصلحين ما حرم على غيرهم، ورتب أعظم الأجور على هذه المهمة العظيمة النفيسة. والأمر
شحنا فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. وفي الآية الأخرى إنما المؤمنون إخوة وأصلحوا بين أخويكم. والاشتغال بالصلح بين المتخاصمين أفضل من الاشتغال بنوافل العبادات لما فيه من الإصلاح بين الناس من النفع المتعدي الذي يكون سببا في وصل أرحام قطعت وزيارة إخوان هجروا ونظافة القلوب مما علق بها من أدران الحقد والكراهية، وذلك يؤدي إلى متانة المجتمع وقوته بتآلف أغراضه. ومن أجل ذلكم فقد عظم ثوابه وكبر أجره، أقصد بذلك المصلح ذات البين، فهو بعمله أفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة. فقد صح الخبر عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه أبو الدرداء رضي الله عنه أنه قال: قال صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ قالوا: بلى. قال: إصلاح ذات البين وفساد ذات البين الحالقة. ولقد بادر الصلح بنفسه صلوات ربي وسلامه عليه حين تنازع أهل قباء فندب أصحابه وقال: اذهبوا بنا نصلح بينهم. والإمام الأوزاعي رحمه الله تعالى يقول: ما خطوة أحب إلى الله عز وجل من خطوة في إصلاح ذات البين. والإصلاح بين الناس عباد الله معدود في الصدقات، بقول النبي صلى الله عليه وسلم: يصبح على كل سلامة من الناس عليه صدقة، فكل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين اثنين صدقة. رواه الشيخان. قال النووي رحمه الله: ومعنى تعدل بينهما تصلح بينهما بالعدل والقسط. وقد يحتاج المصلح إلى بعض كذب ليقرب بين المتخاصمين ويزيل ما بينهما من الضغينة ويهيئ قلبيهما لقبول الصلح والعفو. وذلك كأن يخبر أحد الخصمين بأن صاحبه لا يذكره إلا بخير، وأنه متشوف لمصالحته حريص على قربه ومودته مع عدم حقيقة ذلك، أو أن يسأله أحد الخصمين إن كان خصمه ذكره بسوء عنده فينفي ذلك مع وقوعه منه، وما قصد بكذبه إلا إخفاء نار الخصومة وإزالة أسباب الشحناء، فرخص له في ذلك مع قبح الكذب وسوءه. إن الإصلاح بين المتخاصمين مهمة جليلة عظيمة قد فرط فيها كثير من الناس مع قدرتهم عليها، وكثير من الخصومات تكون أسبابها تافهة وإزالتها يسيرة، وقد توجد رغبة الصلح عند كلا الخصمين، ولكن تمنعهم الأنفة والعزة من التنازل المباشرة أو المبادرة إلى الصلح بلا وسيط. فإذا ما جاء الوسيط سهل الإصلاح بينهما لرغبة كل واحد منهما بذلك، فينال الوسيط أجرا عظيما على عمل قليل ويؤلف بين قلبين متنافرين. وبعض الناس يقصرون في ذلكم الباب ولا يدخلون به بحسن ظنهم أو بسوء ظنهم، وهم يقولون وقد صلحت لهم دنياهم فما عليهم لو اختصم الناس وأكل بعضهم بعضا. وهذه أنانية مفرطة
وأثرة باغيضة وحرمان من خير عظيم قد رتبه الشارع الحكيم على إصلاح ذات البيت. يقول في ذلكم الرب جل في علاه: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. عباد الله، إن من تصدى للإصلاح بين الناس فعليه أن يخلص النية لله تعالى، وليبتعد عن ثناء الناس وعن شكرهم والتطلع والتشوف إلى ذلك، فهي مهمة عظيمة جليلة، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وعليه أن يستعين بالله سبحانه على مهمته العظيمة ويسأله تأليف قلبي صاحبيه، فإن القلوب بيده عز وجل يقلبها كيف يشاء، وهو يقربها ويباعدها، ولا عون له في صلحه إلا بالله عز وجل. وعلى الداعي بالإصلاح أن يتحرى العدل في صلحه، فلا يميل لأحد الخصمين لقوته أو جاهه أو نفوذه أو لإلحاحه وعناده، فيظلم الآخر لحسابه فيتحول من مصلح إلى ظالم. وليتسلح في إصلاحه بالعلم الشرعي أو سؤال أهل العلم إذا احتاج إلى ذلك، فإن كان الخلاف على مال أو إرث أو أرض أو غير ذلك فلا بد له أن يعرف حكم الله بذلك، وأن يقدم الصلح وهو على بصيرة، وله أن يقرب بين الخصمين ويقنعهما بالصلح، ثم يختار لهما حكما من أهل العلم يرضونه. وعلى المصلح أن يجد في قطع الطريق على النمامين والذين يغتابون ونقلة الكلام الذين يعجبهم أن تسود البغضاء بين الناس، فإنهم ينشطون في الأزمات والكربات لبث الشائعات ونقل الكلام، فليحذر الخصمين من الاستماع إلى أراجيفهم وكذبهم، ويذكرهم بالله العظيم وعظيم القطيعة عند الله. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. عباد الله، اسمعوا رحمكم الله إلى هذا الحديث النبي الذي رواه الإمام مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: تفتح أبواب الجنة يوم الاثنين ويوم الخميس، فيغفر الله لكل عبد مسلم لا يشرك إلا رجلا كانت بينه وبين أخيه شحنا، فيقال: أنظروا هذين حتى يصطلحا، أنظروا هذين حتى يصطلحا. قال الحافظ ابن عبد البر رحمه الله: يدل هذا الحديث على أن الذنوب إذا كانت بين العباد فسامح بعضهم بعضا سقطت المطالبة بها من قبل الله عز وجل، ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم.
فإن كانت الخصومة بينهما قد أدت إلى قطيعة رحم بين لهما عظيم ما وقع فيه من القطيعة، وأن الجنة لا يدخلها قاطع، وأن الرحم من الرحمن، فمن وصلها وصله الله، ومن قطعها قطعه الله عز وجل، كما جاء ذلك في الأحاديث المتواترة. وإن تهاجرا بسبب خصومتهما ذكرهما بخطر هجر المسلم، وأنه لا يحل أن يهجر أخاه فوق ثلاث. وإن كانت الخصومة بين الزوجين بين لكل واحد منهما حقوقه على الآخر، وذكرهما بقول الله تعالى: إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما. فإن احتج أحد الخصمين بأنه نذر ألا يتنازل أو حلف على ألا يصالح، وهذا يقع كثيرا بين الغرماء والمتخاصمين، فيدعوه إلى أن يكفر عن يمينه وأن يصالح أخاه. ختاما عباد الله، من جاء إليه أخوه أو قريبه يريد الإصلاح فليقبل منه وليعف عنه وليقيم العشرة وليكن خير الخصمين، ولا يأخذه العجب وليحذر من مداخل الشيطان، وخيرهما الذي يبدأ بالسلام، وليتأمل ويتذكر قول الحق جل في علاه: ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ألا فصلوا وسلموا عباد الله على البشير النذير صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معهم بعفوك وجودك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداءك أعداء الدين من الكفرة والمشركين والملحدين والعلمانيين والحوثيين والرافض الراصبين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم وانصر إخواننا في بورما وفي سوريا وفي العراق وفي اليمن. اللهم إنهم ضعفاء فقوهم، اللهم ارحم موتاهم وشاف مرضاهم، اللهم وثبت أقدامهم على الحق يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل. اللهم وإنا نعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل. نسألك اللهم فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم وآمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا بمن خافك واتقاك واتبع رضاك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وخذ بناصية إمامنا وولي أمرنا للبر والتقوى. اللهم وأصلح له البطانة واجعلها بطانة خير وصلاح يا أكرم الأكرمين. اللهم واجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.